فزي ما شفنا الروماتيك كوريا دي بتبقى ايه not associated ب elevated ESR. عندي بعد كده السؤال السادس: a painful ulcer commonly found at the anal margin. What is the most likely surgical pathology؟ وهو حاطط مجموعة حاجات: فيشر، هيرنيا، ساينس، سيروما، وابسس. الحقيقة الفيشر هنا لما الاقي painful ulcer اشهر حاجة في اللي فيها بين جامد قوي هي الايه الانال فيشرز، زي ايه الصورة هنا اهوت الالستريشن دي. عندي بعد كده which of the following is not a reason for breaking patient's confidentiality. في واحدة من دول not a reason، يعني كل دول reason. suicide وهوميسايد طبعا واحد هيفكر ينتحر او يقتل حد ده لازم ابريك الكونفيدنشاليتي وابلغ فيها، دي ما فيهاش هزار. التي بي هينقله للناس، اتش اي في انفكشن هينقله، لازم ابلغ الايه رسمي، مفيش مجال للكونفيدنشاليتي فيها. زوجته لازم تعرف، ما فيهاش مجال للهزار لان ممكن ينقل لها المرض. انفلونزا هنا دي بقى اللي هي نوت ريزون، يعني مش معقول اروح اقول واحد عنده انفلونزا. even though الرولز دي يعني ممكن تتغير مع الكورونا فيروس لان الفيتاليتي فيه مختلفه، ولكن ان جنرال الانفلونزا العاديه ايه ما هياش not a reason to break الكونفيدنشاليتي. breaking patient confidentiality في السويسايد قلنا الهوميسايد، التي بي، الاتش اي في، كل دي حاجات لازم ايه مش هستنى بقى لحد ما تحصل ويحصل مشاكل، دي حاجات هتؤثر على اللي حواليه وعلى المجتمع وعلى نفسه حتى بدرجه، لكن انفلونزا طبعا ايه مش من ضمن دول. عندي هنا what is the which of the following is an absolute contraindication to thrombolytic therapy. المفروض الستروك، ما اعرفش السؤال ده بيكرروه بنفس الغلطه فانا معلش يعني ايه بتعامل معه، يعني هو عاوز ايه مين من دول absolute contraindication. هو شوفوا حاطط مجموعه حاجات، هو ككلمه حق ان هو في كذا واحده فيهم ايه absolute contraindication بصراحه، لكن هو واقع اختياره على resolving neurological science، وهي يعني hemorrhagic diastasis is an absolute contraindication. ولكن الريزولفنج نيورولوجيكال ساينس اللي هي فكرتها ايه؟ ان هو يكون جاله باراليسيس وبدات بتتحسن معناها دي تي اي اي ترانزيت اسكيميك اتاك، ما هياش ما حصلش انفاركشن في البرين. فاللي حاصل لو انا اديت ثرومبوليتيك ثيرابي في اللحظه دي ممكن يحصل ايه مور دامج او بليدنج في الاريا اللي هي هتريكفر دي. فهو طالما هي ريكفرنج خلوها تكمل ريكفري، يعني هي دي وجهه النظر ان ايه ممنوع لو في ريزولفنج نيورولوجيكال سيمبتومز مش هدي تيشو بلازمينجيال اكتيفيتور لان خلاص دي مش ستروك. فانا مش يعني هي اوريدي بتخف لوحدها وبدات تتحسن، فمش محتاجه ابدا ان انا اديها تيشو بلازمينجيال اكتيفيتور واخد الريسكس العاليه بتاعته. لكن طبعا هيموراجيك داياتيسيس از ان ابسوليوت كونترا انديكيشن، يعني دي برضو ايه معروفه، فانا مش يعني، لكن هنا الاولانيه دي اللي هي ايه يعني تعتبر ايه هو الاجابه اللي مختارها، والاثنين ايه صح، ولكن هو دي اللي مختارها في الاكزام. resolving neurological symptoms دي ما اديش تيشو لان خلاص هي بتتحسن، هديله ليه؟ فهي هنا اهوت انا عندي ادي البرين والاريا اوف افكشن ممكن تبقى يا اما تي اي اي وهتريزولف وبدا يتحسن، يا اما انفاركشن وخلصت. لو هي بدات تتحسن ادي ليه بقى تيشو بلازميشن اكتيفيتور؟ ما خلاص هو اوريدي بدا في التحسن، مفيش داعي اخد ريسك وهي لسه ايه فراجايل المنطقه دي. هنا هوت كيس interesting بيقول 56-year-old man presents with painless jaundice, weight loss and anorexia. أول الحقيقة في السن ده painless jaundice و weight loss تمشي مع كانسر هيد بنكرياس أوي. On examination there is a palpable gallbladder، يعني دي typical مع ايه الكرونيك جراديوال بريشر ده عامله ايه obstruction في البيلياري سيستم والجول بلادر بدات تنتفخ تكبر palpable gall bladder. An ultrasound shows dilated gall bladder with intrahepatic and extrahepatic duct dilatation، يعني واضح في ماس ضغطه موسعه كل البيلياري سيستم كمان عامله باك بريشر عليه. It is decided that he requires an endoscopic retrograde cholangiopancreatography اللي هو ERCP to obtain brushings from the pancreatic duct. بنعمل brushings ونشوف فيها cancer cells أو لا.
His clotting studies are prothrombin time prolonged جدا, activated partial thromboplastin time, and you are informed that his prothrombin time needs to be reduced to 13 seconds for ERCP. ايه يا ترى اللي معلي له البروثرومبين تايم بالمنظر ده؟ في حاله كانسر ايه بنكرياس، ضغط على البيلياري سيستم، مقلل البايل انه توصل، معناها في فات مال ابسوربشن. هيعمل ايه الفات مال ابسوربشن؟ هيعمل فيتامين كي ديفيشنسي، مش كده؟ لانه ده فات سولوبل فيتامينز، يقوم ياثر على تكوين الاكتيفيشن ايه اوف بروثرومبين، يعمل ايه بليدنج جامد قوي. عشان كده هو داخل عمليه واحنا عاوزين بسرعه نظبط له البروثرومبين تايم، فاقرب حاجه للمنطق هنا هتكون فيتامين كي، هو اللي ريليتد قوي للفات مال ابسوربشن اللي واضح من الاوبستراكشن والبيلياري كاناليكولاي دايليتد والجول بلادر دايليتد، فمعناه في اوبستراكشن للعصاره المراريه، مفيش فات ابسوربشن كافي، فيتامين كي بي ال يحصل فات مال ابسوربشن، هتعمل لي ايه نقص فيتامين كي يزود قوي الايه البروثرومبين تايم. وهنا الحقيقه انا بس ايه ملخصها بفكركم ايه بالرسمه اللي هو حاله بينلس جوندس، وكانت ايه كانسر هيد بنكرياس ضاغط هنا على البيلياري سيستم، مقلل وصول الايه البايل ايه ومقلل الفات ابسوربشن، فالفات سوليبل فيتامين زي فيتامين كي يقلوا ويقل وايه يبدا يحصل بليدنج داياثيسيس بقى وزياده في البروثرومبين تايم. عاوز اظبطه قبل العمليه، لازم افكر في ازاي اظبط ايه فيتامين كي عندهم. 65-year-old female requires emergency surgery for a strangulated inguinal hernia. Which of the following is correct? The sac is formed by an unobliterated processus vaginalis. The hernia is direct rather than indirect. Such hernia never contains small intestine. طبعا دي غلط 100%. Strangulation never results in bowel ischemia and gangrene. طبعا دي غلط، ده اساسا هو بيعمل bowel ischemia وجانجرين من فعصته للفيسلز. Indirect inguinal hernia are never found in female patient. طبعا الكلام ده الإجابة الوحيدة اللي صح اللي هي الساك بتاعها formed by unobliterated processus A vaginalis. في الفيميلز الحقيقة دي يعني هو قايل هنا الهرنيا is direct rather than indirect. طبعا في الفيميلز يعني في الوضع ده الاندايركت هيرنيا is more common يعني عندهم. فالإجابة الصح عامة هي إن الساك is formed by an unobliterated processus vaginalis، ودي الرسمة الحقيقة بتاعت الابنورماليتي اللي هو inguinal hernia. الانتستين بتدخل هنا وتبص تلاقي حصل لها ايه في المكان ده unobliterated processus vaginalis، تدخل في الانتستين وتبدا تلف، يحصل ايه strangulation وسترانجليتد هيريا بتتم نتيجه انها ايه دخلت في المكان. بدل ما هي قافله كده، واخدين بالكم هي قافله ازاي هنا؟ لا ده دي مفتوحه هنا مش قافله، فيدخل الانتستين هنا وتروح لفه يحصل strangulation ايه strangulated ephemeral hernia. فدي إجابة هذا السؤال اللي هو الساك بتاعها بيبقى formed by an unobliterated processus A vaginalis. وإلى اللقاء مع السؤال القادم.